كنبين لكم دابا الاخطاء، اخطاء ديال البني ديال المسبح ديال la piscine. كما كتشوفوا دابا حنا راه عندنا la piscine ديالنا، جيت لقيت هاد la piscine مخدوم، تداير له ال coffrage ديالو، البيطون، المسائل، ولكن جيت لقيت واحد المشكل. كما كتشوفوا ها هو المشكل، هاد الشوكات، هاد القنوته هادو عمرهم يا déjà السيد اللي خدم، ولكن انا شكيت فيهم ودابا راه كنقلب عليهم وكنحفرهم باش تشوفوا كيفاش المشاكل اللي كنلقاو فيه. احنا كنحفروهم دابا. ها المشكل الكبير هو هاد السيد اللي خدم هاد الشيء، خدم هاد الشيء وما خدموش بالمعقول كما كنقولوا، ودار التراب، التراب دخل ليه في تحت البيطون وخوا عليه هو. هانتوما كتشوفوا راني حفرت على هاد الشيء كامل كاع. بعد ما سالينا الحفير وسميتو تنغسلو la piscine ديالنا، حيت هاد الجهة هادي ما فيهاش داك المشكل. كما كتشوفوا حنا غادي نساليو الغسيل، حيت دابا حتى المشاكل اللي كيديروا الناس هو ما كيخدموش ب les normes ديال la piscine. La piscine راه خصو les normes ديالو، خصو يتخدم على حقه وطريقه، خصو deux nappes ديالو، خصو ال voile يعمر في مرة وحده. هانتوما كما كتشوفوا احنا غادي نساليو الغسيل ديالنا ان شاء الله، وغادي نبداو نخدمو دوك المشاكل اللي عندنا في la piscine. عاد يمكن لينا نخدمو ال coffrage. كما كتشوفوا ها هما دوك الحفاري وداك التقابي كاع اللي كاينين تما، حنا درنا ليهم ال produit الاول. هانتوما كتشوفوا البلايص كاع اللي فيهم المشكل كنخدموهم بهاد الطريقة هادي باش ديك الزاوية قائمة تكون en forme، وفحال لا كتلحم واحد الحاجة، كتلحم ما بين الحيط والارض. هاد القرجه هادي اللي كنديرو كنلحمو الارض والحيط، يعني كتلاقيهم، ما كتخليش، حيتاش obligé ضروري ملي كدير البيطون ضروري واخا تقنو 100%، الا ما درتيلوش ال coffrage ولا ما درتيلوش هاد الطريقة هادي ديال الخدمة، يعني ضروري كيكون واحد الشق ما بين الحيط والارض، obligé واخا زعما دير حتى تعيا ضروري كتلقى هاد المشكل هذا. وكما كتشوفوا حنا خدمنا كاع القنوته كاع، ها نتوما كلشي la piscine كامل، حتى بحال كتلحم واحد القضية واحد الحاجة، يعني كما قلت لكم كنلحموا الحيط والارض كما كتشوفوا. وبالنسبة لل coffrage راه فيه 4 د les couches. كاين ال couche الاول ها هو غادي يبان دابا ان شاء الله، ها هو ال couche الاول، هذا هو ال couche الاول نيت كما كتشوفوا، كندوزو على la piscine كامل وكيبات. ما خصكش تخدم فوق هذا في نفس النهار. واللي بغى شي حاجة، اللي بغى يخدم ان شاء الله راه غادي نخلي لكم ال numéro التليفون ديالي هنا، واللي بغى شي حاجة مرحبا، انا كنديبلاصا في اي بلاصة في المغرب الحمد لله. كما كتشوفوا هذا هو ال couche الثاني الحمد لله. ال couche الثاني عاوتاني مختلف على الاول، اذا كون ما كدير، كون ما كدير، كتزيد في les doses، كتزيد في السلعة، وكتزيد كاينين les produits. وهذا ال couche الثالث. وكاين واحد ال couche الاخير راه عفوا ما صورتوش، هو راه داير فحال ال couche الاول. والسلام عليكم.